كان فما امكانية بواسطة من حاتم نعرف انه اللاعب فرانك كوم يمشي لنادي رين هكا. والله c'était mois de décembre، خاطر انا قابلت انا وحاتم ال mois de décembre وحكينا في قاعدة معناها privée، بقينا نحكي وسالته انا حاتم معناها بالرسمي ناخذ من عنده des conseils على خاطر بالنسبة لنا c'est un phénomène. قلت له حاتم، شكون ال joueur اللي تشوفه ينجم يلعب في l'Europe؟ قال لي بلال، je te cache pas، j'aime bien comment il joue فرانك كوم. قلت له انا mais il a pas réussi معناها en Allemagne، tout ça. قال لي بلال، ça veut rien dire، انا مشيت l'Angleterre، il y a des clubs où j'ai pas réussi. قال لي mais par contre comment j'aime bien qu'il joue avec moi. معناها هذه هي كيفاش صارت الحكايه. وحتى كي كلمت انا من بعد حاتم معناها وكل شيء، قلت له معناها t'es sûr؟ قال لي انا j'en suis sûr que ce joueur-là il peut être معناها intéressant في ال Ligue 1. وانا من معناها وحكيت حكاية راهو باش ما تقول باش مع خاطر نعرف في تونس ils vont passer à droite، ils vont passer à gauche، ouais mais c'est pas lui، ouais mais c'est pas l'autre. يعني نقول لك انا هذه حاجات ما يعرفها حتى حد pour l'instant، juste انا وحاتم ورياض بن.